السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں آپ کو یہ دم جو ریکارڈ کر کے دینے لگا ہوں یہ ڈپریشن انزائٹی کے لیے ہے۔ ڈپریشن کا تعلق جو ہے وہ ماضی کے ساتھ ہوتا ہے کہ یہ کام ایسے نہ ہو جائے، کوئی بچہ اسکول گیا ہوا ہے، کوئی باہر بیرون ملک گیا ہوا ہے یا کوئی کام پہ گیا ہوا ہے تو گھر والے اس کے متعلق پریشان ہوتے ہیں، عجیب و غریب خیالات آتے ہیں، اور جو انزائٹی ہوتی ہے وہ مستقبل فیوچر کے بارے میں ہوتی ہے کہ آنے والے وقت میں ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا، ایسے نہ ہو جائے، ایسے نہ ہو جائے۔ ایسے ہی مریض یہ ذہنی مریض بن کے رہ جاتے ہیں اور ان کو چکر وغیرہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، نیند وغیرہ ان کی ختم ہو جاتی ہے، چڑچڑاپن آ جاتا ہے، بھوک وغیرہ ختم ہو جاتی ہے یا بھوک بہت زیادہ لگنا شروع ہو جاتی ہے، اور ان کی رنگت جو ہے وہ پھیکی پڑنی شروع ہو جاتی ہے، رنگت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، آنکھوں کے ہلکے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، سر کے اندر درد رہنا شروع ہو جاتا ہے اور جسم کے اندر بھی درد رہنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ تمام کا علاج اس ویڈیو میں نے آپ کو جو دم ریکارڈ کر کے دینا ہے اس میں ہے کہ آپ نے اپنے پاس پانی رکھ لینا ہے یا کوئی بھی موسمی فروٹ آپ نے رکھ لینا ہے، وہ آپ نے دم کر لینا ہے پوری توجہ کے ساتھ اور باوضو ہو کر سننا ہے، 5 وقت نماز پڑھنی ہے، اور یہ متعلقہ مریض جو ہے اگر آپ خود مریض ہیں تو آپ نے خود استعمال کرنا ہے، یا متعلقہ مریض ہے تو آپ نے اس کو یہ پانی بھی پلانا ہے اور فروٹ بھی کھلانا ہے۔ کوئی بھی پھل ہو روزانہ آپ نے نیا پھل رکھا کرنا ہے اور وہ آپ نے اس مریض کو کھلا دیا کرنا ہے، اور کھانا کھانے سے پہلے وہ آپ نے کھلایا کرنا ہے، اور گھنٹہ ٹھہر کے وہ کھانا کھائے، انشاءاللہ اللہ کی ذات مہربانی فرما دے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك من بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها فوضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحبوب والعسل والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت بردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنب ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. حور مقصورات في القيام فبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على غفرة خضر ومقرب حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.